اطفحي اطفحي يا اخي، اطفحي. في ايه يا محمد؟ هو النظام بعد كده هيمشي كده، زعيق وشخط ونطر وحرق دم. انا اطفحك كل لقمه بتاكليها بعد كده، وعيشتك كلها تبقى ذل ومهانه معايا. عملت ايه؟ عملت ايه؟ عملت ايه؟ قولي ما عملتيش ايه. ايه اللي انت عملتيه ده؟ انتي كلك على بعضك كده تستجرئي وتعلي صوتك على امي؟ ده انا ذات نفسي لحد دلوقتي ما عملتهاش. عموما انا بعرفك اهو، احنا على الترابيزه دي، ان كل اللي جاي هيبقى كده عشان تبقى على نور، عشان تعرفي ان اللي جاي كله خراب وسواد على دماغك. هو انت شايف ان دي تبقى عيشه؟ انت شايف ان دي تبقى عيشه؟ وانت شايفه ان اللي انت عملتيه ده صح؟ اه عملت الصح. بجد؟ اه عملت الصح. ازاي؟ ما فاهمين عملت كده صوتي ايه عالي بقى؟ على امك ايه يعني؟ عالي على امك يعني؟ ولا كنت تفكر اصلا تعمليه؟ طب ما امك اهانتني قدام خالتك. ايه المشكله؟ عادي، امي تعمل فيك اللي هي عايزاه، تهينك حتى لو مدت ايديها عليكي اصلا. تتكلميش ولا تفتحي بقك معاها نهائي بربع كلمه. انا ما غلطتش فيها، انا صوتي عالي عليها بس وخلاص وسكت ما اتكلمتش. انا ما غلطتش في امك على فكره. ده بالنسبه لك ده مبرر ان انت كده مش غلطانه، صح؟ اه مش غلطانه. اه مش غلطانه. ده غلطانه، غلطانه في ايه؟ وغلط كبير كبير قوي. وانا محجم نفسي لحد دلوقتي. انا قررت القرارات اللي انا بقولها لك دي احسن ما امسكك اكسر عظمك حرفيا، ما خليش فيكي معلش حته سليمه. معلش، هو انت مش كفايه اللي انت عملته فيا؟ مش كفايه اللي انت عملته فيا لا مش كفايه، ولا مكيفني ولا مكفيني، مش مستكفي.